انا الخوت، انا جيتكم. انا اليوم في واحد البلاصة اللي واعره، اللي كل نهار ما كنخدمش نبغي نتمشى فيها مرة مره، وقلت علاش ما نشاركها معاكم، اللي حدا البحر. كان كيعجبني. تشوفوا انا غادية طالعه دابا، ساليت الدوران ديالي وانا طالعه للدار. هانتوما اليوم نهار واعر واعر واعر، والله الا عرفتي هذا النهار قلت ما غاديش نفلتو. عرفتي نتويا كتشتا كتصب تبارك الله. قلت لا، اليوم غادي نكون غادي الخدمه، غادي اول حاجة الصباح نفيق نمشي نتمشى شوية حدا البحر، نشوف الجو ديالها، عاد من بعد نمشي نلبس، ندوش ونغسل، عاد نمشي لخدمتي. يعني كيما ديما، ماشي ديما خدمه، النعاس، الماكله، ما واحد شوية يبدل باش ما يقنطش. ها نتوما ها الجو كي داير اليوم. انا يلاه طالعه.